حيا الله شرفتونا. يا تفضل. شرفتونا. هلا يلا. نترحم على اخونا. الله هاي الحمد لله. الله يتقبله والله يصبركم ان شاء الله ويعوضكم. الله يسلمك يا شيخ. هاي احنا ان شاء الله الامر الى الله. احنا اخوتك. لا على راسي والله ان شاء الله. وعائلتك عائلتنا هاي الحمد لله. وما راح نقصر ان شاء الله، احنا اخوتك شنو تحتاجون. الله ما تشيل يسلمك هم ان شاء الله. الله يعزك شرفتوني. هاي. والله كانما هسه صفاء يعني. الله يسلمك. والله بجيتكم الله هاي يعزك يحفظك. يعني عندي فخر واعتزاز يعني الحمد لله. هو الله يسلمك. راح بعز وهيبة. الله يعزكم. والناس نستني يعني ما الله يسلمك. لان الناس في كل العراق واسوني يعني هذا بفضل الله علي. الحمد لله والشكر. الحمد لله. الحمد لله. احنا طبعا ماكو لقاء اذا ما نذكره ونترحم عليه ونقرا له سورة الفاتحة من الجميع. والله ما شاء الله عدد القراء الله فاتحة ودعوا له يمكن ما موجود احد. العراق وخارج العراق. مو؟ خارج العراق. بالضبط. الحمد لله. بالضبط. هذا فضل الله. وصار شهيد يعني من اجل قضية مو شهيد الحالة. والمشروع يعني ناجح. انا ليش قلت لهم؟ قلت لهم هذا عمل اللي خلى الناس اكو شغلات هو مسويها انا ما ادري بيها مع الناس يعني مع الارامل مع الايتام مع يعني كل الجوانب. هو خطيه من جانب الخدمي والامن وكل كل الشغلات. لا خطية. هو هامل نفسه من اجل الناس. هامل نفسه من إيه، اجل نعم. الناس. إيه، رحمة الله عليه. حسبي الله ونعم الوكيل. مجرمين ان شاء الله ان شاء الله. حسبي الله القضاء ياخذ. ونعم الوكيل. القضاء هذا يتصل اللي بالكل. ربط عليك. ان شاء الله. اريد دمي ان شاء الله. إذا- هذا ما عايف ولا دقيقة. شلون ما هو يدافع بالمنطقة. اي والله اي والله ودافع عنا ودافع عن القضية ودافع عنا كليتنا. هذا خسر احنا خسرنا كليتنا. دم ابني. ما يروح ان شاء الله ما يروح. هذا دم هذا الطاهر الشريف ونعم التربية كنت يمه ونعم تسعة الشجاعة. لما جيت. انا هم اروح له ان شاء الله بس قوة الله اروح له من نلزم القتلة الحقيقيين اللي حركوا الناس وحركوا الصغار يسوون هذا الجرم. اتمنى اقول له ابو ندى فد اشوفك إن شاء فد اشوفك اتمنى يعني ارد احكي لك ارد اقول لك يعني اذا لو تقول والده ما نام الليل عطى الكدور مالته بحضني الله اكبر بداريني وديني للطبيب ويجيبني وحيد حنين بيهم. يعني حسبي الله ونعم الوكيل. هذا اليوم حسبي الله ونعم مطلوب من الوكيل. عندنا ندعي له أدعي نسوي له. اشياء عن روحه، ندز ناس تحج تعتمر، نودع الفقراء، هذا صفاء قرأت يستاهل. له قرآن هسه ودعيت له. أي عافية. لقيت المقبرة عافية. ما تشيل هو هذا. المكان. احنا واجبنا كمسلمين دائما نرجع على الله سبحانه أطلب منك وتعالى. فد الدم. حاضر. الدم قول حسبنا الله ونعم الوكيل، الله سبحانه يعني وتعالى وشمالي. هو لا اللي قعد لا كمل مضيف وقعد بيه وتهنى ولا لبس وتهنى يعني كمل المضيف. هسه حقعد ونفتح- ولا المضيف كمل. واخلي ولدي ثلاثتهم يشتغلون شلون ما هو اشتغل. لا احنا نكمل المضيف خلي ولدي ونسميه يشتغلون باسمه بمكانه. باسمه انا حاضر وانا لا والله ولدي يظلون يشتغلون بمكانه خلاص طبعاً. بالمنطقة وين ما طبعاً. كانوا وياه. شرف وياك ثلاثتهم عالشرف، هذا على راسي. هذا بندى وياك. الشرف على راسي. شلون ما هو الشرف. اختارك احنا نختارك. وانا مختاركم. تسلم. انتم عائلتي وايد انتم شكراً اهلي منك. هذا البيت بيتي انا. زين الله يحفظك يبارك في الله عمرك. يسلمك هاي ايدك. الله يسلمك لا استغفر الله. فتسوي لي الدم مالته. ما اعوفهم أطلب منك ما الدم. اعوفهم انا محاصرهم ما ان شاء الله ان اعوفهم شاء الله بالقانون. ما يقصر بالقانون. بالقانون ان شاء الله. والامانة ايش وقت يابا؟ يجي يطلع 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 يطلعون كلهم واحد هسه يتساقطون واحد ورا الثاني. اطلع قوة بهديه مالته وحاطتني بحضنه قوة كل الله. الليل. الله يحفظك ان شاء الله. يلا ادعي له. يلا. هاي اريده الله منك يسلمك. الدم. ان شاء الله. بارك الله فيك.